حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلوات. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا العراء محمد وعلى البيت الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما إمامنا المنتظر والحجة الثانية عشر روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. الصلاة والسلام على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم القاظمية والهجج الرضوية والجود الثقفية والنقوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة اللائية الذي ببقائه بقيت الدنيا بيمن رضك الله وبوجوده زبدت الأرض والسماء ولعنة الله على أعدائهم ملعونين منافقين من الآن إلى قيام يوم الدين. ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه